مع انه بدون اهلين وسهلين، بس رح اتفضل. شو بدك؟ ما بدي اياك تزعل. طيب ما قال لك جورج؟ عمر أنا ما فيني أخسرك، لك أنت رفيق للعمر كله. معلش ندى، بلا هذا الحكي. لا مو بلا، لأنه والله حقيقي. إذا أنا غلطت معك أنا أجيت لهون مشان صلح غلطتي، لك أنا بدونك بغرق بشبر مي. شبر مي ما بيغرق، اطلعي منه وخلصي. لك هي الجريدة حلمنا نحن الاثنين، نحن الاثنين متذكر؟ رفقاتك تخلوا عني. خلص ولا يهمك، أنا بحكي معهم بقول لهم يرجعوا. بس أنا مو فارق معي هن، أنا بدي إياك إلك. تور على الساقية؟ عمر شو هالحكي؟ شو هي تور على الساقية؟ لك هي الجريدة مشروعنا نحن الاثنين. خلص ندى، خلص خلص خلص، روحي بدي ارتاح، روحي الله يخليكي. أنا ما فيني ارتاح بدونك. شو عم تساوي؟ خلص عمر خلينا نضل رفقات. شو فكرتي؟ أنا بحبك يا بني آدم، أنا ما فيني أتخيل الدنيا بدونك، ما عم بقدر أعيش ولا أكتب ولا أساوي شيء إلا أنت. أنت شو عم بتساوي؟ أنت شو فكرتيني أنا؟ فكرتيني حيوان؟ أنت ليش ما عم تصدق إنه الحب من الله؟ يعني بدك يعني كذب عليك وأقول لك إني أنا بحبك وأنا ما بحبك؟ أنا بدي إياك رفيقي، بتعرف شو يعني رفيقي؟ مثل جورج، مثل جورج. مو مثل حدا، والله مو مثل حدا. طيب طيب طيب، لو سمحتي خلاص، أنا بدي أكون لحالي. بكرة الصبح بنزل على الجريدة.